هل تعلم ما هي بذور الشمر وما هي فوائدها العلاجية؟ هي إحدى أنواع النباتات العشبية العطرية، يتم زراعته بشكل كبير في أوروبا وشمال أمريكا، كذلك أيضا معروف جدا في دول البحر المتوسط وبلاد الشام، إذ أن استخداماته الطبية الكثيرة جعلته معروفا ومفضلا لدى الكثير من الشعوب العربية والغربية. يحتوي الشمر على العديد من الزيوت الطيارة وأنواع كثيرة من الأحماض الأمينية والفيتامينات الضرورية لجسم الإنسان، مثل فيتامين ألف وباء وجيم. أيضا يحتوي الشمر على الكالسيوم والفسفور والبوتاسيوم والكبريت، والتي جميعها عناصر يحتاجها الجسم بكثرة. فوائد بذور الشمر: يساعد شرب مغلي بذور الشمر على تنقية الكبد وتصفية الكلى من الحصوات والترسبات الملحية. يساعد شرب مغلي بذور الشمر أيضا في علاج التهابات الجهاز البولي والتخلص من مشاكله. تستخدم بذور الشمر للتخسيس، حيث ينصح بشرب مغلي الشمر للتخلص من الدهون الزائدة، خاصة دهون البطن، والمساعدة في تخفيف الوزن. كذلك ينصح بشربه لشد الجسم، خاصة للأشخاص الذين يتبعون حمية غذائية تساهم في إنقاص الوزن بشكل سريع، إذ أنها تشكل ترهلات للجسم. يقوم الشمر بمعالجة هذه الترهلات وشدها. كذلك يساعد الشمر في علاج مشاكل الجهاز التنفسي، إذ أن شرب كوب من مغلي الشمر مضافا إليها القليل من العسل والزعتر بحسب الرغبة يساعد بشكل كبير في التخلص من السعال وآلام الحلق والتهاب القصبات الهوائية وحالات الربو. ينصح عادة السيدات المرضعات بشرب مغلي الشمر مضافا إليه الحلبة لزيادة إفراز هرمون الحليب، وبالتالي زيادة إدرار الحليب بشكل كبير. يستخدم الشمر كمشروب فعال جدا لتليين المعدة والتخلص من اضطرابات الأمعاء وتنشيط حركتها والتخلص من الغازات وحالات الإمساك. كذلك يعد الشمر مدر قوي للبول ومنظف للأمعاء. يساعد شرب مغلي الشمر على التخلص من المغص للأطفال الرضع وكذلك الكبار أيضا، حيث أن طعمه سائغ للأطفال ويساعد في تهدئة أوجاع المغص ويدفعهم إلى النوم. تستخدم الكمادات الدافئة من الشمر المغلي لمعالجة التهابات العيون وتخفيف الانتفاخ والإحمرار والتخلص من آلامها وتطهيرها في حالات تعرضها للغبار أو تلوث ماء. كذلك إذا كانت العين تعاني من أنواع الحساسية المختلفة، يساهم الشمر في محاربة فقر الدم، إذ أنه يحتوي على أحماض أمينية تحفز إنتاج الهيموغلوبين بشكل كبير. يساعد الشمر في إذابة الدهون الضارة في الجسم والمحافظة على مستوى الكوليسترول الطبيعي في مجرى الدم، وبالتالي فهو يقي الإنسان من خطر التعرض إلى النوبات القلبية والإصابة بأمراض القلب. يحتوي الشمر على البوتاسيوم الضروري جدا لتقوية أعصاب الدماغ وتنشيطها وتأخير شيخوخته وتقوية الذاكرة. أيضا يساعد الشمر في تنظيم الهرمونات وبالتالي تنظيم اضطرابات الدورة الشهرية والتخلص من آلامها ومشاكلها. يستخدم الشمر كمنظف للأسنان ومطهر للثة وعلاجا لالتهاباتها وعلاجا أيضا لرائحة الفم الكريهة، إذ أنه يقضي على الفطريات والبكتيريا الموجودة في الفم والمسببة لرائحة الفم الكريهة. يستخدم الشمر كعلاج للتسلخات الجلدية والتي يعاني منها الأطفال بشكل كبير نتيجة ارتداء الحفاظات باستمرار بدون تهوية مناطق التسلخات بين الحين والآخر. أيضا يعاني منها الكبار بسبب ترهلات الوزن الزائد واحتكاك مناطق الترهلات وأسباب كثيرة أخرى. يستخدم الشمر كالكثير من الأعشاب الأخرى لعلاج مشاكل الشعر، إذ أنه يقوم بتنظيف جلدة الرأس من الدهون الزائدة المسببة لمشكلة القشرة وبكتيريا فروة الرأس ويعالج تكسره وتساقطه. ملحوظة: قد يكون الشمر ضار في حالات الإسراف في الكمية المستخدمة، إذ أن شربه بكثرة سوف يؤدي إلى مشاكل عصبية وتسارع في نبضات القلب واضطرابات في التنفس، وذلك يعني انعكاس نتائجه الإيجابية إلى نتائج سلبية مضرة لصحة الإنسان. أتمنى لكم الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم إشعارات القناة، وجزاكم الله خيرا.